بس أني لحد الآن ما سامعها منك. شنو هي؟ تعرفين شنو؟ مو ضروري تسمعها، المهم تحسها. حاس بيها، بس أريد أسمعها منك. أحبك. أني هم أحبك. أعرف. عبالي بس نتخرج ونتقرب لبعض أكثر، أحقق حلمي وأفتح مطعم يكون خاص إلي. بس هذا حلمي أني أريد يكون عندي مطعم. صدق تحجين؟ إي. لا عاد نحقق هدفنا سوية، نفتح مطعم يكون خاص إلنا إحنا الاثنين. شنو رأيك؟ موافقة. يلا نطلب أكل؟ إي، بس لازم ندور على زيد.